السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي الحرفيات، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم جبتكم واحد الطبلة ديال الشرح ناضي، اللهم بارك، زوينة بزاف تبارك الله وقويه. راه فيها 1000 واط original، moteur dynamo ماشي charbonnette، من la marque توب كرافت. راه 1000 واط تبارك الله، راه قويه. عندها الصينية كتطلع وكتهبط manuelle، من هنايا كتطلع وكتهبط، وكذلك 45 حتى هو كيدور من هنايا 45، 45 درجه. moteur dynamo كما كتشوفوا، موتور كبير فيها force تبارك الله. المهم راه فيه 1000 د الواط الاخوان باش تكونوا عارفين. ناضيه تبارك الله. الناس اللي كيحتاجوا على حسب الصينية تطلع وتهبط، راه كتطلع وكتهبط فيها الصينية على حساب 45، كدور 45 كذلك manuelle. ناضيه تبارك الله من شركة معروفه. هانتوما بالنسبة للناس اللي كتعاني من الصداع ولا حداها محلات تجارية او مقاهي، هذه راه زوينة الاخوان، ما فيهاش صداع، moteur dynamo silence. وبالنسبة للناس اللي كيخدموا chantier ات ولا كيديبلاصاو من مدن اخرين او لا chantier ات اخرين، هذه راه ناضيه. كتجي في la main، la barre ديالها فيها شي 50 على 40 بحال هكذا. المهم راه زوينة بزاف تبارك الله. انا نديماريها تشوفوا الخدمة ديالها. بسم الله، تبارك الله، ما شاء الله. silence تبارك الله. المهم اللي بغى الاخوان يتراسل معنا عبر واتساب. بالنسبة للثمن ديالها غتبقى لكم ب 1450 درهم. مرحبا بالجميع، تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله.